السلام عليكم. اليوم كيف ما كنا من قبل في هذا الفيديو غادي نبدا السلسله ديال لا كونطابيليتي جينيرال لي كونسيبت دو باز. هاد السلسله كيف ما قلنا غنبداوها بلانترودكسيون، نبداو مباشره على بركه الله. كيف ما قلنا اول حاجه نعرفوا شنو الامور اللي غنهضروا فيها في الانترودكسيون. غنهضروا على شنو هي لا كونطابيليتي، نهضروا على الاهداف ديال لا كونطابيليتي، نهضروا من بعد على لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل، واخر حاجه غندويو عليها في هذا الفيديو. ولكن هاد المساله لي برينسيپ كونطابل غنخلي ليهم فيديو بوحدهم باش نقدر انني نعطيكم الديتاي ديال كل برينسيپ من لي برينسيپ كونطابل. شنو هي لا كونطابيليتي؟ نعطيكم تعريف بسيط هو اللي تخليوه في دماغكم، ما تبقاوش تصدعوا راسكم تعاريف اخرين. هذا التعريف راه كامل ومتكامل. La comptabilité est un système d'organisation de l'information financière dans une entreprise. بكل بساطة هو واحد النظام ديال واحد النظام اللي كيمكننا من جمع معطيات ومعلومات مالية في واحد الشركة معينة. بكل بساطة يعني كنجمعوا اي حاجة خرجات اي حاجة دخلات كتقيد كتكنش. يعني دير في بالك بأنه la comptabilité est un système qui permet d'organiser les informations financières dans une entreprise. هنا نقدروا واحد الإضافات لشنا هي la comptabilité. La comptabilité est un outil de gestion, un moyen de preuve entre commerçants en litige. ولا litige هو فين كيكون خلاف، ولكن entre commerçants يعني مع الكليان مع الفورنيسور. un moyen d'information pour les différentes parties prenantes de l'entreprise، يعني l'ensemble غنهضروا عليه من بعد. واحد المجموعه من الشركاء ديال الشركه. الشركاء يعني اللي عندهم علاقه بالشركه، اللي المعلومات الماليه غادي تهمهم. المعلومات ديال الشركه غادي تعمهم، مثلا الابناك، الكليان ديالنا، الفورنيسور ديالنا، لي سالاري ديالنا، الخدامه اللي عندنا. كلشي هاد المكونات، كلشي هاد الشركاء اللي كنسموهم شركاء، هادو كتهمهم انهم يطلعوا على مجموعه من المعلومات على الشركه. من جهه اخرى كاين حتى الدوله. هنا في سي ان موين دو ديتيرميناسيون دو مونطون دو لامبو appartenant à l'état، يعني كلشي اللي عنده علاقه بالضرائب. La comptabilité هي أيضا un moyen pour déterminer la richesse créée par une entreprise. هذا بشكل عام هو الأمور اللي ممكن تهتموا بها، ولكن كيف ما قلت لكم نعاود نقول لكم أنه la comptabilité هي c'est un système d'organisation d'information financière dans une entreprise. هذا هو اللي خصكم تدخلوه لدماغكم. ما تبقى راه غير معلومات اضافيه. ندوزو الاهداف ديال لا كونطابيليتي. شنو الهدف من لا كونطابيليتي؟ الهدف من لا كونطابيليتي كما قلنا هنا هضرنا على لي بارتنير. هنا فين نهضروا اون ديتاي على لي بارتنير، هضرنا على لي بوفوار بوبليك، ليطا بين قوسين الدوله. هنا كنهضروا على الضرائب، على لي زامبو اي تاكس. هنا كنهضروا ثاني على لي زوتر بارتنير ديال سميتو لي فورنيسور و لي كليون. كنهضروا على معرفه ديال لا سيتوياسيون فينانسيير ديال لونتربريز، بحال مثلا بالنسبه لي فورنيسور يعرفوا واش مثلا الشركه قادره انها تخلصهم في السلعه ديالهم، ديتيرميناسيون دي كاباسيتي دو رومبورسمون. كنهضروا على البارتنير ثاني لي سالاريي، كتعطينا مجموعه من المعلومات اللي بخصوص الخدامه وبخصوص لا سيتوياسيون ديالهم في لا سوسيتي. واحد القضيه اللي خصكم تردوا ليها البال،
ودرتها هنايا comme remarque هي أن à côté de l'intérêt qu'elle présente pour l'entreprise et ses partenaires en tant que technique d'information, la tenue de la comptabilité est une obligation légale. يعني كل شركة خاصها obligatoirement établit une comptabilité. هذه شي حاجة اللي obligé لجميع الشركات، اللي إجبارية لجميع الشركات. إذا إضافة إلى الجانب التنظيمي ديال الكونتابيليتي كتعتبر إجبارية بالنسبة للشركات. من بعد غنهضروا دابا على لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. شنو هو واحد الكود كيسمح لنا اننا نحددوا مجموعه من لي كود اللي بين قوسين هما دي كونديسيون ودي برينسيپ، شروط ومبادئ اللي خصنا نطبقوهم باش تكون لا كونطابيليتي صحيحه عندنا في الشركه ديالنا. غادي نهضر دابا على لي كونديسيون، ومن بعد في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نهضر على لي برينسيپ en détail. أول condition tenir une comptabilité en monnaie nationale on dira. يعني فين كنقولوا لا لا comptabilité خصها دار بلا موني ناسيونال اللي هي الدرهم. يعني ما يمكنش تكتب، ما يمكنش لك تلقى في لا كونطابيليتي واحد المعطيات بالدولار ولا بالاورو ولا بشي عمله واحده اخرى. ماشي ما يمكنش لك، وانما ما خصهاش تكون، حيت هادو دي كونديسيون باش تكون لا كونطابيليتي صحيحه. من بعد نهضروا على امبلويي لي تكنيك دو لا بارتي دوبل. لا بارتي دوبل هنا فين كنهضروا على لي كونت، وغادي نهضروا عليها اكثر وغادي نشرحوها اكثر فين غنهضروا على هاد التكنيك ديال لا بارتي دوبل، غنهضروا عليها وغنشرحوها اكثر فين غنهضروا على لي كونت. لي بياس جوستيفيكاتيف هذه شي حاجه اللي مفروغ منها. خص كل حاجه تكونطابيليزات خصها تكون عندها اون بياس اللي كتجوستيفي هذيك لا شارج ولا هذاك لو برودوي. لو ريسبي de l'enregistrement chronologique des opérations. يعني خص لو كونطابل ولا الريسبونسابل de la tenue de la comptabilité خصو يكون كيحترم لا كرونولوجي. يعني اي حاجه دارت خصها دار في الدات اللي دارت فيها ودار في واحد النظام، حيت كيف ما رجعنا ثاني للتعريف لا كونطابيليتي est un système d'organisation. يعني وهنا فين كنهضروا على لورغانيزاسيون كنهضروا على لا كرونولوجي ديال سميتو ديال لا كونطابيليتي. فين كنهضروا على لا كرونولوجي كنهضروا على الزمن، الترتيب الزمني ديال لي زوبيراسيون. هذه دارت في هاد لاطات، هذه دارت في هاد لاطات، تابعها هذه دارت لي في لاطات من بعد منها، وغادي بحال هكا. tenir les livres et les supports permettant de générer les états de synthèse. هنا كنهضروا على les états de synthèse هما فين كنهضروا على les états de synthèse كنهضروا على le bilan, CPC, grand livre, journal, etc. Contrôler par inventaire l'existence et la valeur des éléments d'actifs et du passif. هنا هذا هو الجزء الثاني ديال لا كونطابيليتي، هي les travaux de fin d'exercice. travaux d'inventaire et travaux de fin d'exercice. هذا الكونترول خصو يكون، يعني خصو يكون واحد الكونترول ديال شنو كاين وشنو ما كاينش، باش تكون لا كونطابيليتي elle reflète l'état réel de la société, l'état financier ou la situation financière، الحالة المالية الحقيقية ديال الشركة ديالنا. هنا غنكونوا كملنا هاد لابارتي الاولى، غندوزو ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضروا على اون ديتاي، غنهضروا على لي برينسيپ كونطابل. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا عندكم شي اسئله بخصوص هاد
هاد الفيديو مرحبا بها، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تهلاو ليا في راسكم.